عسلامتكم خواتاتي، واش راكم؟ جاي صحتكم ونهاركم زين ونهاركم طيب. واش حوالكم اليوم حباباتي؟ قبل ما نبداو في كل شيء نقول لكم سلامتكم، ان شاء الله راكم لاباس، ان شاء الله راكم متهنيين وما تقلقوش رواحكم فيما يخص وباء كورونا. الاطمئنان هو كل شيء، راهو الانسان المؤمن عمرك ما يصيبه الا ما كتب الله له، ولا يصيبنا الا ما كتب الله لنا. ان شاء الله لاباس خواتاتي. اليوم جبت لكم وصفه خفيفه واللي هي هذوك كعكعات مسكرين بالطليه. طبعا مكوناتهم سهلين مهلين. العجينه هذه عجينه سحريه تقدري تعملي بها وش حبيتي. عندي كاس حليب، عندي كاس زبده دايبه ونخليوها تبرد، كاس زيت وعظمه. نخلطوا كلش هادو كامل مع بعضهم، طبعا قرصه تاع ملح، ومن بعد نضيفوا الفرينه على حساب الحاجه. نحطوا الزيت كما قلت لكم، هذا يعني مكونات سهلين. هذه زبده دايبه بيان سور، مش محتم الزبده تصفيوها ولا ما تصفيوهاش من هذاك الحليب تاعها نورمال، باسكو يعني عجينه حتى شيء. هذا الحليب انا عندي شويه الحليب تاع شكاير خفيف، زدت له زوز مغرفات نتاع اللحظه باه يجيني بنين وتجيني العجينه تاعو ملاحه. يعني خطرته هاكي تشوفي في الكاس كيف ما راه يعني خاتم. ونضيفوا هذيك العظمه، تتعمل هذه الحلوى في الأعياد، تتعمل في مواسم الافراح، تتعمل في اي وقت. نضيفوا قريصه نتاع الملح بيان سور. انا لهنايا راني عندي شويه تاع الخميره، شويه بركه، ها هي وين شويه، مامبا مغرفه صغيره نتاع القهوه. نبداو في الخلط، نخلطوا الساعه هادو مستوى. نزيدوا مغرفه تاع سكر غلاسي، نسيت باش نقول لكم عليه. نذوبوا هذيك السوائل كامل. ها نبداو نضيف العجينه هاو كيف ما تحصلنا عليها، نضيفوا لها شويه تاع ما زهر باش تجي مطوعتنا كي نكونوا نحلوا فيها. ونبداو. سمحوا لي حباباتي على الظلمه هذه باسكو راهو راح لنا الضوء هلا غالب، المهم تشوفوا معليش حتى نتحصلوا على العجينه. نزيدوا غير شويه تاع ما زهر. هذه هي العجينه اللي تحصلت عليها، ها هي شوف كيف ما يعني مبسه، وما نعجنوهاش يعني دموها بلا ما نعجنوها باش تجينا مليحه. نخليوها ترتاح، دموها في كيس بلاستيكي بيان سور اليمونتير، حاجه يعني نظيفه، ونخليوها. انا لهنا خواتاتي واش عملت؟ هذا اللوز انا رحيته به بالقشره تاعو، وعملت 3 كيلات لوز، كيله سكر، كيله ماهيش معمره باسكو انا رايحين ديجا حنا رايحين نعملوا كلاصاج فيه السكر. وعملت حبه قارص، هذاك لي زاست خفيفه، حبه قارص كامل. شوفوا هي كبيره، اذا كانت صغيره اعملوا 2 حبات. وعندنا لهنا مزهر، عندنا 2 بيضات. واش نعملوا؟ انا البيض لهنا راح نضربه مليح، ونبدا نضيف بشويه، مش يعني نضيفوا ضربه واحده. نعملوا شويه نتاع مزهر الساعه، ونبداو نعجنوه مليح. لازم نعجنوه حتى يولي لنا زي العجينه، يبدا يخرج في هذاك الزيوت نتاعو. ونبداو نضيفوا العظام بشويه بشويه. بسم الله. وعلاه عملت لوزات خفيف تاع القاص؟ باسكو انا لهنا راني عامله العظام ما تجيش الريحه تاع العظام. نبقاو نعجنوا، ما نقدرش نقول لكم شحال راح ندير مزهر باسكو نبقى نعمل. حتى عجناه هذيك لافارس تاعنا كيما تشوفوا فيه، عجنوه مليح، ماشي تخلطوا برك، عجنوه فريمون كيما راكم تعجنوا في الكسره باه يجيك مليح، يسيب لكم هذاك السكر تاعو والزيوت، يجيك مليح، يجيك مطريف في الكاطو، ما تلقاوهوش محجر. دوكا هذه هي العجينه اللي تحصلت عليها، وتلم وحده. ها شوفي ملموم وحده باسكو علاه على خاطرش عجنتو مليح. دوكا واش نعملوا؟ انا راح نوزن هذيك العجينه تاعي، خليتها ارتاحت بما فيه الكفايه بخاص 4 سوايع ولا 5، وهي دير نعملوا تقريبا 35 هكاك 37. هاي لهنا هاي 36 معليش. نديروا العجينه تاعنا، وعلاه نوزنوها باه يجيونا الحبات كلها كيف ما تجيناش حبه صغيره. هاي 35 لهنا، 35 34 هذو كامل يجيو قد بعضاهم باه يجيونا حبيباتنا كامل قد بعضها. وزنت لهنا العجينه وكملتها كما قلت لكم هكاكا 30 غرام.
كيف كيف هذيك لاباط نتاع اللوز كيف كيف حتى هي عجنتها باه تسهل لي الخدمه، ما نبقاوش كل مره نحيو شوي. هذه تقريبا هكاك 10 غرامات حتى ل 15 غرام على حساب العجينه تاعكم. ودائما عينك ميزان، انا نعمل الميزان هذا باه يجيكم الحبات كامل كيف كيف، وتقدروا تقسموا لا كونتيتي تاعكم سوا. نبدا نشكل معاكم حبيبات نتاع الكعكات لهنا ساهلين مهلين، يعني ما فيهمش خدمه كبيره. هادي ونبداو نوجدوا كلش، يعني احنا لهنا انا موجدين كلش. هذه العجينه قلت لكم راهي عجينه سحريه ساهله ماهله، تعملوا واش تحبوا، تبرموا كلش مع بعضها. تعملوا على قيس هادي، وعلاه باه يجيكم كلش يجيكم الحبيبات كامل قد تقفلوا هذه مليح. هذه العجينه راهي طواعكم ياسر. شوف الحبه هذه كيف معها سهله ماهله. نعلق معكم حبه اخرى. يا وي العجينه هذه مش لازم تعملوها غير في القنيدلات، برك تعملوها في شحال من حاجه. تعملوها في القنيدلات، في الاسكندرانيات، تعملوها في الكرواسون الملحين، كرواسون حلوين كيما حبيتوا انتم. ديجا انا اللي مقدمه به الكرواسون كرواسون حلو ملحين في رمضان، تعملوهم مع الشوربه في ساعه شد. هذه العجينه ابرموا شويه مع بعضها وبداو دوروا ديريكت، دوروا بيجوكم كلها كيف كيف الحبات. فقط اقفلي منها مليح باكي تحطيها في الفرن ما راحش تتحلى. وهذه الجهه اللي تكون هذه فيها الحواشي هادم دائما حطيها من تحت. الحبات لا انا نكمل الحبات تاعي كاملين نكملهم. هما وين نكمل حبيباتي كاملين ونولي لكم حبيباتي. دوك بعد ما طيبنا دوك الكعكات تاعنا كيما راكم تشوفوا فيه مخواتاتي طايبين ملاح. هذوك نوريلكم الحبه هي طايبه مليح. ما تخليوهمش يطيبوا لكم ياسر، تخليوهمش يعني يحمروا ياسر باه ما يجيوكمش يابسين، شويه شويه يعني طيبين مليح، ما همش نيين ما همش يعني محروقين ولا زايدين في الطياب. لهنا باه نبدا نعمل الطاليه. بالنسبه للطاليه تاعي لهنا نسحق سكر غلاس، نسحق لبي تاع العظام، شويه نتاع عصير ليمون، الحليب والزيت، يعني كلش دوك نديرو قدامكم كلش ساهل. ما نبداو في الاول واش نعملو، نحطو الحليب تاعنا. الحليب هذا ولحظه زوز بياض البيض. هذه الطريه ساهله ما تخافوش منها لانه كاين ياسر اللي تخوفهم. هذه شويه تقريبا زوز ملاعق عصير الليمون، ونضيفوا النص تاع الزيت ونشوف اسكو نحب من بعد نزيد ولا لا. نبداو واش نعملو ديريكت. انا نحب نخلط طول بيدي هادو ونبداو نضيفوا بشويه سكر ناعم. هذا نضيفوه بشويه لهنا مش محتم ان نصفيوه في الصفايه باسكو الحين يعني نديروه بيدنا راح يولي لنا طاليه، ماهوش كيما هذاك اللي نبودريوه. اللي تبودره هو اللي لازم نصفيوه سيرتو. هذا يعني المرجان هذا راهو مليح ما تخافوش منه خلاص. ضيفوا تدي الطاليه تدي سكر. نبقاو حتى نتحصلوا على طاليه احنا نسحقوها. بالنسبه للون كل وحده واللون اللي حبيتوه، دوك تشوفوا اللون اللي انا حنخيرو نختاروا ليكم ان شاء الله يعجبكم. انا نحب نخدموا بيدي الحق. هاي الفويها هي وين مي انا نحب يدي بالطاليه، نحب يدي. لهنا نبقاو نخلطوا في هذيك الطليه حتى نتحصلوا عليها طليه خاطره.
باه نتستيوها اسكو مليحه ولا لا، تصلح لنا تصلح لنا يعني في الكلاصاج تاعها. حطي مغرفه اختي، اغطيها في هذيك الكريمه نتاع الكلاصاج، واعملي هذاك الخط. اذا كان ما صدش على بعضاه، يعني ما ولاش على بعضاه، ما ولاش السكر هذاك مع على بعضاه، راهي مليحه. اذا كان تقفل هذاك الدخول اللي عملته انا هذاك الخط، لهنا تسمى ماهيش مليحه، وزيدي لها السكر حتى تتقال. بالنسبه للكولورون، انا لهنا راح نضيف لها الكولورون هذا البلان. بورتون هي اي بيضه، مي احنا نزيدوا لها شويه الكولورون البلان، باه لا كولور هذيك اللي راح نضيفوها راح تجينا واضحه، تجي باين كيما احنا كشغل نزيدو نضويوها تجينا مليحه. هذاك الكولورون هو النرجس. هذا النرجس ماهوش غالي ومليح، ويعطي واحد اللون هاي، يعطيك لا كولور تاعك. البلون عملت غير شويه وشوفي تمتم لا ديفيرونس كيفاش بانت على مع البلون لا ناتور نتاعو، والبلون بعد ما عملت الكولورون شو كيفاش ولا ضاوي. لهنا انا حنبدا نضيف بشويه، راح نديرو في الموف كلير. حبيت نبدل، دائما نعملوها هذيك بلون والا غوز، انا لهنا حبيت نعملها موف كلير. نبداو نضيفو لها بشويه بشويه، ما تضيفيش على مره حتى تتحصلي على كولير اللي حبيتي. حبيتيها كلير، حبيتيها فونسي، كيما حبيتي. في الحالات كلها هذا البودر هذا اللي هو قلت لك اسمه النرجس، رايح يعطيك لو موف، يعني ما راحش يعطيك غوز ولا رايح يعطيك الموف، مي متدرج كيما حبيتي انتي. حبيتي كيما قلت لك فونسي، حبيتي كلير. نبقاو نخلطو حتى نتحصلوا على الموف. انا خيرت الموف هاو كيما تشوفوا فيه، هاد لو موف يعني في النص اونتر لو دو، ما هو قوي، ما هو كلير. وزدت عاود ضفت شويه زيت. علاه لهنا ضفت الزيت؟ باش الطليه تاعي تجيني عندها هذيك لابغيونس وهذاك البريق اللماع المليح، يعطيك واحد يزيد يبهيلك اللون تاعك. لهنا اخترت الموف كما قلت لكم، باسكو دائما اللي قاعد تلقاهم بلان في حالات كامل بلان، ويعملوا لا غارنيتور تاعهم كيما حبوهم، ولا يعملوهم غاز كلير، ولا في يعني في وحده راح تولد تجيب طفله تعمل غاز، واللي يجيب طفل تعمل البلو. حبيت لهنا نبدل كومبليتمون، نعمل لو موف. سيرتو درك خرجوا لي كولور فونسي في لي غاتو، بريسك ما عندوش هذاك الكلير تاع قبل، هذاك بلان كاسي ولا بلو سيال والا غاز، يعني في ولات الموف. بعد ما كملت الطاليه تاعي بديت نطلي بشوي كما راكم تشوفوا، ونحط على هذاك الشباك. يعني انا حبيت نعتلكم هكا الطريقه، ما قدرتش خواتاتي نعتلكم فريمون كيفاش نعمل، لكم تعرفوا الطليه التعب شويه وتحكم اليد، ما قدرتش. لهنا راني نحط على الشباك هذاك، نهز بالمغرفه ونحط فوقها. حطي فوق الشباك الكعبه تاعك وحطي وديري بالمغرفه، ومن بعد هزي شويه داك الشباك. هايله تمتم تكملي. خليتها شحت لي، بعد ما نشفت الليله كامله اللي هي راهي تنشف، نظفيها من تحت بالسكينه تاعك. بعد ما تنشف بعد تجيك الحبه تاعك مليحه وتجيك نظيفه ونقيه، وما تجيكش يعني دايره شويه ملبزه هكا. ولهنا راني بديت نعمل هذاك البغيون تاعها، عملته في شويه في البرونز، ندخل البرونز هكايا ويجي يعطيك واحد اللمعه بالدم. ما قلت لكم حبيت نبدل لا كولور شوي، وحطيت هذوك الصبيبتات هذوك الصغيرين تاع باسكو هذه راهي مولاتهم طلبيه. هذه الاختنا نافس ان شاء الله بنيتها تتربى في عزهم. وهذاك وحده عملت فيها البوبون كما تشوفوا فيه دبدوب صغير، وهذاك قشرات صغيرين نتاع بيبيه تاع طفيله. ان شاء الله يتهنوا بها وربي يشفيها لهم ويشفي هذه الأخت ومبروك عليك يا فطومة، إن شاء الله تتهناي وتتمتعي بحفظانك كاملين يا فطومة الزينة الباهية. هذه جداتها فطومة. كما تعرفوا يعني نبداو نلصقو، دير منا اعمل من هذيك كامل لا غارنيتير ترجع لكم. حبيتو ديروا بوسات، يعني هذه الوحده كي تعود نافسه، واللي عندها ولا اللي عندها عز تعمل لي فلور اللي حبت هي الزينه ترجع لكم. يعني عن بالي كل واحده عندها ذوقها. بالله هنا انا كملت خدمتي كامل.
كيف حبيت نعطيكم فكره فقط على هذوما لي بيراميد وشوكولا محشيين بالكراميل ونوى كوكو، لانه مولاتهم هي اللي اختارت يعني لوغو اللي حبته. هذوما دي بيراميد محشيين بالكراميل ونوى كوكو، هايلين هايلين ما نقول لكمش. المره الجايه ان شاء الله خواتاتي اذا تحبوا نعملها معاكم وعلاش لا. وهذا كعك النقاش عملته مدور كيف طلب من مولاتهم، يعني اللي حبت الطلبيه بالنقاش. هادو هما احباباتي حلوة نهار اليوم، ان شاء الله تعجبكم. راني حتى اذا يعني قصرت شوية في التصوير، فقط حبيت نعطيكم فكرة، وحبيت نقول لاخواتاتي كاين ياسر اللي قالوا لي عليها ما تصوري الناس، يعني كي تكوني ديري في الحلو والله ما نقدر. هادو يعني بالسيف راكم تعرفوا، بالسيف نعدتهم لكم بالسيف، ان شاء الله يعجبوكم. وان شاء الله جربوا هاد الكعيكات راهم ساهلين وبنان وملاح. ومره جايه نقدم لكم حاجه اللي بغيتوا، اللي ما عليكم غير تطلبوا في التعليقات، وانا ان شاء الله نقدم معاكم وش ما حبيتوا. اخواتاتي وش راح نقول لكم تبقاو على خير، دمتم سالمين. العقوبه للي ما ولدتش العقوبه لها ان شاء الله ربي يسلك وحالها، اللي ما زوجتش العقوبه لعرسها. نفوتوا هاد يعني هاد الوباء اللي جانا ربي